أمامكم الآن التلميذ الصف السادس من المرحلة المتوسطة محمد معراج، لأن ألقي خطبة مهمة معجزة حول الموضوع الشرك، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أولا نشكر الله عزا وجلا شكرا وفيا ما يسر لنا من إقامة هذه الحفلة المباركة. أيها الحاضرون، فأنا سألقي أمامكم خطبة مختصرة وهي الموضوع الشرك بالله، مستعينا بالله عزا وجلا وولي التوفيق. الحمد لله. الشرك، أولا تعرف الشرك من باب إفعال أشرك يشرك، لغة الإشراك بالله، واصطلاحا ما عبد الله جل لغير الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله لا يغفر من يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. أيها الحاضرون، الشرك الأكبر لا يدخل الله الجنة صاحبه، إنما يدخله النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وإنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. أيها الحاضرون، وجاء في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل الجنة، ومن مات يدعو من دون الله فيدخل النار. رواه البخاري. وجاء في الحديث عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لقي الله من لا يشرك بالله دخل الجنة، ومن لقيه من يشرك به دخل النار. رواه مسلم. أيها الحاضرون، الشرك أعظم الظلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعذبه: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. أيها الحاضرون، الشرك أعظم الكبير، الشرك ذنب كبير. وأيها الحاضرون، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثة؟ قالوا بلى. نعم يا رسول الله. فقال: الشرك بالله وحقوق الوالدين متكئا على قول الزور. رواه متفق عليه. أيها الحاضرون، من أراد ثواب الله ونعيمه وجنته وعباده من يجعل وحده ويعملها لأجل أن يمدحه الناس. قال الله تعالى في القرآن الكريم: من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا يشرك به بعبادة ربه أحدا. أيها الحاضرون، الشرك ذنب كبير، فإنه أذهب جنة صاحبه لن نشرك بربنا. أيها الحاضرون، وبالختام أقول يا حفل الكرام: اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان، اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان، اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان، اللهم آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. মাশাআল্লাহ, জাযাকাল্লাহু খায়রান জাযা। আমাদের মাঝে সুন্দরভাবে